أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. صار وقت الإعلان عن أكبر جوائز المسابقة والبالغة 3 ملايين ريال سعودي لصاحب المركز الأول في تلاوة القرآن. تفضلوا بجانبي من بقي عبد العزيز الفقيه ويونس شاه مرادي. تفضلوا بجانبي ودعونا نتعرف. عبد العزيز الفقيه من المملكة العربية السعودية ويونس شاه مرادي من إيران. إذن مشاهدينا أمامكم صاحبي المركز الأول والثاني والفائز بالمركز الأول في الموسم الثاني والجائزة قدرها 3 ملايين ريال سعودي في عطر الكلام في فئة التلاوة. وهذه الجائزة حصلت على رقم جينيس كأكبر جائزة من نوعها للقرآن. الفائز بالمركز الأول في الموسم الثاني في عطر الكلام لفئة القرآن يفعلها يونس آخر، يونس شاه مرادي. 1000 مبروك، 3 مليون ريال سعودي. إذن الفائز بلقب عطر الكلام يونس آخر، فعلها يونس غربي في المرة الأولى، يونس آخر يفعلها في الثانية. يونس شاه مرادي من إيران يفوز بالجائزة الأضخم من نوعها على الإطلاق، 3 مليون ريال سعودي. دون شك لا ننسى صاحب الصوت العذب، صاحب المركز الثاني في مسابقة عطر الكلام، عبد العزيز الفقيه
من المملكة العربية السعودية عبد العزيز الفقيه صاحب المركز الثاني ومبلغ 2 مليون ريال سعودي. إذن مشاهدينا عرفنا من هم أصحاب المراكز العشرة الأولى، من فاز بفئة التلاوة ومن فاز بفئة القرآن. هنا وصلنا معكم مشاهدينا لختام رحلة روحانية مذهلة ورائعة خذتوها معنا، اسمها عطر الكلام.